السلام عليكم. بزاف منكم كيسولونا علاش العسل ديالكم رخيص، واليوم غادي نعرفوا علاش. من قلب جبال توبقال اللي ضربنا عليهم اكثر من 7 ديال السوايع ديال الطريق، واليوم جينا للمناحل ديالنا ديال تعاونية كروم الفلاحية. ليكن في علمكم حنا منتجين وما كنتقداوش عند وسطاء، وهذا علاش كنبيعوا العسل بالثمن اللي بغينا وبالثمن اللي غيناسب الزبناء ديالنا، وهذا الشيء كيعطينا التفوق على المنافسين ديالنا في السوق. ايوا دابا اجيو تشوفوا معنا الباقه ديالنا. تعاونية كروم الفلاحية كتقدم لكم باقه البركة، واللي كتكون بطبيعة الحال من كيلو ديال العسل ديال الدغموس للتداوي والعلاج، واللي مفيد بزاف للصحة ديال الانسان، زائد كيلو ديال الزعتر غني على التعريف، زائد كيلو عسل ديال السدر، وبطبيعة الحال ما نساوش كيلو ديال املو باللوز واركان والعسل، واللي شي حاجة اللي واعرة بزاف. وإلا خديتو هاد الباقه هادي كروم ما كتنساكمش من الهدايا ديالها، واللي كتكون من المورينغا زائد الزعفران الحر زائد الصابونه ديال اركان اللي زوينة بزاف للبشره زائد الشهده. وهاد الباقه هادي كاملة كتبقى لكم غير ب 600 درهم شاملة التكاليف، توصيل بالمجان حتى لباب الدار. ايوا واش كتسناو؟ مرحبا بكم. وراه بطبيعة الحال هاد العسل هذا راه المصدر ديالو كما كتشوفوا معنا من المناحل ديال تعاونية كروم الفلاحية، وراه بطبيعة الحال العسل اللي طبيعي 100%. ايوا واش كتسناو؟ مرحبا بكم.